بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هشرح لحضراتكم حاجة بسيطة في الإكسل، ممكن تكون بسيطة لناس كتيرة، إنما اللي يكون مش عارفها بتسبب له مشكلة. الموضوع باختصار إزاي نكرر عنوان الإكسل في كل الصفحات الموجودة عندنا. هندخل عملي على طول، هنفتح ملف الإكسل اللي عندنا. لا عندنا أدي العنوان، بيقول لي ده الاسم، أدي الأسماء بتاعت الناس اللي عندي، ده درجاتهم مثلا في المواد عربي رياضة علوم انجليزي، وده المجموع. طيب انا دلوقتي لما نيجي نطبع، طبعا الاسماء كتيرة هيطلع عندي في اكتر من ورقة. ادي هدخل على معاينة الطباعة، ادي ده هنا بيقول لي ده من ورقتين. الورقة الاولى طالع بيقول لي ده الاسماء، ده درجاتهم في العربي، ده في الرياضة، ده ها. طيب الورقة التانية اختفى العنوان، يعني انا عشان اعرف ان منى دي درجة عربي ولا انجليزي ولا ده، هقعد ارجع الصفحة الاولى تاني. طب هل في طريقة ان انا اخلي العنوان معايا ده يتكرر في كل الصفحات اوتوماتيك، بحيث كل صفحة لما اجي اطبعها يظهر معايا اوتوماتيك ويبقى ظاهر قدامي؟ في طريقة. طب ازاي؟ موضوع بسيط جدا. هندخل هنا عند تخطيط الصفحة، تخطيط الصفحة، وهنختار هنا طباعة العناوين. قبل ما اكمل، الموضوع ده الجميل فيه ان هو بيظهر في الطباعة فقط، انما وانا شغاله في الكتابة ما بيظهرش. في ناس بتعملها بطريقة معلش يعني مش ذكية. بيعمل ايه؟ هو بيشوف مثلا نهاية الصفحة الاولى مين؟ مروة، واللي بعدها منى، يقوم رايح ايه؟ يقوم رايح هنا، يقوم ناسخ ده، يقول له نسخ، ويروح تحت منى اهو قبل منى، ويقول له ايه؟ لصق. هو لما يجي يعملها هيظهر معه، بس ايه؟ في مشكلة هتواجهه. اول حاجة ان هو زود سطر. لو انا هنا لاي سبب من الاسباب زودت حد، اي سبب، او عدلت في اي حاجة وكتبت الصف اللي زودته ده، زود الصفحة الاولى، رحل معايا دي. لما نيجي نشوف في الطباعة، شايفين انا ده الصف اللي زودته اهو. لما نيجي في الصفحة التانية هنلاقي ان ده ما بقاش من فوق، ما بقاش من فوق لان انا حاطه بايدي. انما الطريقة اللي انا هوريها لحضراتكم ده الاكسل بيعملها اوتوماتيك، بيشوف بداية الصفحة ايا كان بقى مروة منى اي حد، هيحطوا ده فوقيه، هيحط ده في المقدمة. ولما الاكسل بيعملها بيكون افضل، ان اي تغييرات في الفونتات، في هضيف بيانات، هعدل بيانات، ما بقاش شايل هم الموضوع ده، ده هيتعمل اوتوماتيك ومش هيظهر غير في الطباعة. انما غير وانا شغال مش بيكون ظاهر. انا دلوقتي هحذف اللي انا عملته ده ونشوف كده في المعاينة. طبعا حاليا مفيش اهو. طيب هنعملها ازاي؟ نرجع تاني للطريقة. هندخل عند تخطيط الصفحة ونختار طباعة العناوين، تمام. وهنيجي هنا عند الصفوف المكررة الى الاعلى ونضغط هنا، وهروح عند انا عايز اكرر انه صف. انا عايز اكرر الصف اللي هو رقم واحد. هضغط كده، شايفين حضراتكم بقى عليه دايرة اهو، وبضغط على انتر في الكيبورد، انتر اهو، تمام، واقول له موافق. كده هو المفروض خد الاوردر ان الصف ده هيكرره له. طب ندخل في المعاينه ونشوف، ندخل في المعاينه ونشوف. ادي الصفحه الاولى، وادي الصفحه الثانيه ظهرت معايا برغم ان انا مش حاطه. وده الجميل، يعني انا لو ضفت هنا لو ضفت انا هنا اي صف اهو، المفروض هيرحل معايا اهو. طب هنشوف هيعملها اوتوماتيك ولا لا. ادي اهو، وادي الصفحه الاولى، وادي عندي اتنين اهو رحلتهم، شايفين؟ والصفحة التانية بدأت برضو بالعلامة دي، تمام كده. دي الفكرة بتاعت الفيديو. لو حد عايز تفاصيل الاكسل ويعرف كتير عنه، انا عامل فيديو مخصص عن الموضوع ده، هتلاقوا اللينك بتاعه هيظهر فوق الفيديو دلوقتي. لو حد عايز يحمل الاوفيس 2010 اللي انا شغال عليه بالعربي، هيلاقي اللينك بتاعه اسفل الفيديو، يقدر يحمله. لو اي حد عنده اي سؤال، اي استفسار، اي مشكلة بتواجهه،
يتفضل يكتبها لي اسفل الفيديو، وباذن الله هرد عليه. اتمنى ان اكون قدرت اساعد حضراتكم. ما ننساش نعمل سبسكرايب للقناة ونفعل زر الجرس ونعمل لايك للفيديو. سعدت بحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.